سيحكي التاريخ عن 2 شجعان من القراصنة هما كورفس وعمرو، حيث كانوا يحملون من الشجاعة والحكمة الشيء الكثير. أما الآن فدعونا نرى قصة هؤلاء الشجعان، وهيا بنا نرى بداية القصة. ما شاء الله عليه. تبدأ القصة عندما يتقابل كل من كورفس وعمر، ويبادر كل منهم الآخر بالترحيب والسرور. وحيث كان لقاؤهم لا يخلو من الأمور المهمة جدا، حيث بدأ كل منهما بالنقاش بالأمور المهمة أولا من حيث الخطة والمال ونوع الأسلحة والعتاد. ولم يكونا كباقي القراصنة، حيث كانوا يرقصون فقط ولا يفعلون أي شيء سوى الضحك والسواليف على قلة صنعة. ولم يذكر عمر أي شيء إطلاقا عن رجل صديقه الخشبية. يا معاق انتو رجلك مكسورة. يلا اسكت يلا اسكت. مين معاق؟ يا معاق. بدأ بعد ذلك هما الاثنان بمحاولة الإبحار بالسفينة. دقيقة مطلع قدامنا الجزيرة. خلنا نتلف. اصبر. كيف تلف؟ بلاش ريحة. لا لا فطار انا ابغى تلف على خفيف. اي تلف شلون؟ ما صدمت بكذا والله انا صدمت صراحة، سويت مرة زي كذا وصدمت. خلنا نفتح ساعة قدام. المفروض تلف الحين، المفروض تلف. ايه اللي قدام؟ طيب اللي قدام ما حركته. لا افتح اللي قدام. ايه بس ما حركته. حرك. ايوه تصدق لازم تفك ذي المرساة. يمدينا عاد يمدينا. اوه لا ذكرت معليش. ارفع عشرة. استغربت كنت سويتها قبل. ارفع 10. اي كلها برفعها. صار ارفعها ما جاك عني تغرق سفينتنا بس مجمعين فيها اغراض. طيب شوف والطارة لفة لاخر شيء صار الحين. تعال نرفع مسار الحين. مستأكد انك رافع 10 على كلها؟ ها؟ ليه رفع؟ ليه؟ عشان تمشي ببطء. ها؟ تمشي ببطء، تلف على الخفيف بدون هواء بدون مقدمة. شوف الحين كيف تلف. يا ربي سترك. شوف. ايوه فتس. والله قبطان. شفت كيف؟ والله يا ولد الرجل المكسورة دي ما جت عبث. حسبي يعني. عاد اخاف انها مكسورة اخر شيء طايح من درج ولا. بس ما خططت شو يصير بعد. ندور كذا من النهاية. لا بس عدل. خلاص نرفع الحين. نزل لا شرع واحد بس. شوف كيف طارت. اي والله روح. خلهم مع الرياح. ها عرفتها اليوم كيف هالشريعة؟ لا الرياح كيف شوف الرياح كيف راح يسار. الحين راح يسار هي. شوف كيف دزت سفينتك. شوف شكل مو طبيعي. والله روحت ما نزلنا الثاني بعد. وما أن ابحرت السفينة وأصبح الجو عاصفة جدا غير صالح لأي شيء آخر غير الانتباه للإشراعة ومقدمة السفينة، لأنهما عقد اجتماع فيما بينهما عن ما يمكن جمعه من غنائم وكيفية تقسيم الحصص فيما بينهما. والله أتوقع ما أدري يا أخي حول 100,000. وش 100,000 كنز؟ ها؟ ماليتها ترى المالية اللي معنا كلها كم؟ 3000 بس. لا مو معليش 3000 قول. لا اقصد 10,000. ماليتنا أول ما بدينا 10,000 زين 10,000 زين. إذا الكنز الواحد 10,000 استاهل. لا ما أتوقع الواحد. لا أنا أقول لك شوف مبلغ خيالي. ومع مرور الوقت وإدراكهما لشدة العاصفة، قررهما الاثنان إكمال الاجتماع بداخل السفينة. يا لهما من أحمقين. أتحداك ما معنى 6 معقولة؟ ها؟ بالله معنى 6؟ لا معنى 6 صناديق بس عاد ما أدري يمكن. هي قرصان طلعوا القرصان 6 كنوز. وده يقول 6 كنوز ودي يكثرها يا أخي. 4 كنوز يا حبيبي. 3 والبقيت كلهم صناديق خشب وحق ورود. أي قراصنة يجونك يشقونك شكله ويدرون. شوف متى ما نعرف الكنز وش قيمته؟ اذا رحنا قدام الاوت بوست التجار ذول اللي قدام
خلاص والله شكله من عارف قيمة الكنز كم يجيب بالضبط. بالضبط. ودي اعرف انا الكنز اتوقع كم. انها غالي. كم تتوقع يجيب الكنز؟ والله اتوقع ما ادري يا اخي. وفي تلك الأثناء لم يدرك هذان الاثنان أن السفينة متجهة لصخرة كبيرة أثناء اجتماعهما هما الأحمقان في داخل السفينة والانغماس في حب الكنز وعدم إلقاء بال لمقود السفينة. شغل الله يقلعك. تعال عدل خلنا نصلح. طلع مويه نصلح. طلع مويه. نطلع مويه بس. خذ الجركن معك طلع مويه. معك سطل انت. وينه تحت؟ خلاص سكرت. أما الآن فسأترككم مع هذان القراصنة كورفس وعمرو في رحلة بحثهما عن الكنز وسعيهم في أن يكونان أغنى القراصنة في العالم. ها راح يسار شمال شرق. وين البوصلة؟ ايه نورث ايست كذا هي الحين قدام بالضبط صح نورث ايست ترى بالضبط. شر عليك شر مسك الطار. جولد سفينتنا يلا تمشي. شوف لها علاج لا تصير مخروب من تحت. اي والله صدق تكون فيها شيء بس. لا ما فيها ماء. ولا الماء يمشي. الماء يمشي. في ماء يا حبيبي. شوف في ماء. الله يقطعك الطلبات. اصبر شو اللي يولد؟ في ماء وين؟ انت كان فيه. غرق. لحظة قط خليني اجيب خشب. لا بص لازم على حبة. وين الشقة فيها؟ وين الشقة؟ ما فيها شيء. فيها شيء. لا والله ما فيها فتشت ما فيها. لا يبقى على الماء ذا. طب منين جاي؟ عشان العاصفة يمكن ولا من فوق يمكن. صدق عشان العاصفة ما ادري يمكن هالمطر يعني. ايه خف فلاش خففها. خف فلاش اصبر خلاص. بس خلاص كذا. ما عليك الماء خفيف. هذه هي الجزيرة والله الظاهرة هذه. دقيقة لا ما هي ذي. ما تخليني. لا حرام عليك بالبحر حالي وين؟ خرب ربك. الامواج ترفعني والله ما اشوف السفينة. الله يقطعك. اسمع عليك. انت وجهك قبيح ليش؟ اسكت يا معرول. لا اكسر رجلك الثانية. انا الحين اجمع فلوس واروح اشتري خرائط وانت بس واقف لي هنا شو تسوي؟ معك شيء؟ حبيبي معك شيء؟ ما هو انا اللي معك شيء انت معك مضبوط. الكنز من نصيبنا يا رجل. ما صار في حوادث وصلنا بسلام. نزل. مش نزل لا تنزل شيء عشان تنشر. لا تنزل خلاص وقفتي طبعا 10 الحين. في خنازير تشوف في قارب لين ناخذه. ولا تدري خلينا ننزل. ولا ثابته هي. القارب ذا ترى يمدينا ناخذه معنا عرفت؟ يمدينا ناخذ القارب ذا معنا وش الحاش. اضربه مت انت. ابى الحاش عشان ما يموت. ما قلت لك خرائط ببلاش انا هذا اللي ايه كم لنا كنز 3 قفل ما في الا 3. يلا هجر. وينها معك؟ اوه 2 ايش دعوه 2 جن. اي والله 2 كفو. اوف 2 اي واحده تبين نروح اي واحده. ورني اي واحده. والله ما ادري الاقرب. ورني معك اللي معك نروح لها. نفس اللي معي. شوف خلاص جلدي. يلا ذي توقنا. بس وينها؟
ما في اسم على الخريطة. ها ولا شكل بس. بس صدق شكل. هذه يسار يسار يمين يمين. هذه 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 شوف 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 ارفع اضغط اف. شوفها معي. دقيقة. هي ولا قرب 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 هنا قرب هنا. تعال تعال ما تعال تشوف. تعال جنبي ما اشوف. الا والله هي ابعد ابعد شوي لزقتها بوجهي. بس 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 اصبر وري وري اصبر لا بس ارفع عشان اقارن بينهم. اي هي شكلك كنت تلتفت. ايه ما مصدق. والله قريبة يبا يا رجل والله قريبة. هذا احسن خبر شمال بالضبط. بالله عليك. بس روح بس سيده هذا بس عليها بالضبط. لفت يمين ما ادري. غطيت عليك. شرعتك. ايه قريبة تشوفها. هي الف يسار شوي. كان مصطفى احنا بس وش اكثر من 10 شوي. ترى هلا هو معنا. ارفع 10 تو صعبك ترفع شوي ترفع معي. جول. خلنا ننزل مرساه بس خلنا ننزل. لا السفينة استمت. لا انا نزلت مرساه. تلف السفينة. نزلت مرساه انا بس. شوف شيء انت تلقس. ايه اصبر في وحوش هنا. سنايبر بس جيب المحن برمي. ايش رايك بسنايبر؟ مروان اللي مع براميل. ما تشوف شيء انت. ما اشوف شيء ابدا. لا وفر سنايبر حرام عليك يا اخي. معنا رصاص. لا وفر طلقات عشان ما تروح تعبي تحت. صدقني فيه واحد بس وش وسط الشجر انطرك تجي. هنا عبد الرحمن. هنا متأكد انا. متأكد احفر وشوف. صدق صادق فرنك صادق. ايش رايك؟ اي والله هو هنا بالضبط. هج خليها الحق روح وترى البحر. خلى الكلب عشان يستاهل كنز. طيب كمل الحفر. والله يعني شكله عادي. حلو. كوع شوي. شيء اساسي عندنا. نعرض الصوت الواسر يا ولد. خلاص هنا لازم نرقص. ايوه دقيقة لحظة. ايوه عندنا كان عمل اصبر. حق التلفيق. اثنين بعد. ايوه يا ولد. عاد جبنا 4 كنوز. على هذا كله. يرقص. تعال نرقص. وفكر. جمعنا غلط شنو الجوار يا رجل. خلاص. اعتبر بالكنز يا. صح والله.